الجزء بيبدأ مع سان وجون اللي قرروا انهم يرجعوا ويفضلوا، وطبعا الكل بيفرح، وجون بتكون عايز تشتغل عشان عيد ميلادها ما عادش مهم، وشايفة في انهم لسه مش عيلة برضه وهتسيبهم ياكلوا لوحدهم وبتمشي، وقرروا يروحوا يتكلموا معاها، ووك شايف ان عندها حق علشان هي استنت كتير، فبيمشي وراها بتكون متضايقة منهم، وسام بيعرفها في انها وحشته جدا وبيأثر فيها، وبتقول في انهم وحشوها برضه بس هما طنشوها في اوقات كتيرة وبتمشي وبتسيبهم، وشايفين في انها بتكرههم حاليا وعاوزين يدوروا على حاجة تانية، ونسوا يقولوا لها حاجة، فبيعدي الوقت وبتروح لدال اللي عايزة تعرف كان احساسها ايه وقتها، وكمان بتسألها عن جون اللي لسه بتكرش عليه من 10 سنين، وبتنكر انها فرحانة وبتقول في انهم مش هيمشوا من تاني وهيفضلوا وما تأسفوش على الغياب ده كله، وبتبدأ تعرفها في انها ازاي تتعامل، فبنروح لسان اللي بيكون بيتحضر علشان يروح يقول لجون، وفجأة بيكونوا موجودين في نفس المكان مع جون اصلا، ومش عارفين هما ليه بيخرجوا كده، وجون بيخرج من غير ملابس وبيصدم دال جدا، وسام بيمشي عشان العمل، وجون بتتضايق عليه وبتروح له، وده علشان تعرف اللي جابهم لهنا، فبيكونوا موجودين هنا وعشان كده قرروا يفضلوا موجودين، وتفضل متضايقه منهم وعاوزه يجي للمخبز بتاعها، وده اللي بتاخدها وبتمشي على طول، فسام بيكون موجود في المشفى وزميله اللي بيكون بيشرح، بس هنا سام بيروح يعرف نفسه، وصاحبه اللي جون بيكون موجود وفرحان انهم هيشتغلوا سوا، فبيروح يمشي مع دويه اللي بيكون اتعينوا هما الثلاثه، وان لجون اللي معجب بجون معاه اساسا، ودو بتساله عن جون وعن احواله بما انها كانت حبه الاول، بس هو بيكون مش طايقهم اساسا وبيمشي، فبنروح لجون اللي بيكون عند جون وخايف منها وعايز تعرف هم ليه بيسكنوا في الشقه اللي جنبها معاها، فبيعرفها في انه كان كده علشان يهتم بيها ويرجع يعيش مع ابوه من تاني اللي هو جاي يعني، وعايزاه يشتغل واللي هيكون عنده خطه هتعرفها بعدين ومش هيكون عاطل، وبتروح تخوفه بس بتديله مال علشان يجيب لي ملابس كويسه، وبتكون بتهتم بيه وفرحانه انهم رجعوا، وبتنكر انه بيهمها مزاره اصلا وبيمشي، هو ده لما بيجي له رساله ان في عمليه بيع عقار وبيمشي على طول، فبنروح للمس وهي شغاله مع جاي وبتحكي وبتتدخل في امور الناس كالعاده، وكمان بيعرفوا ان نيسان بقى شغال في المشفى وفرحانين انه موجود، وبتتكلم على ان جون بقى عاطل في حين ان نيسان بقى دكتور، وبالرغم كده بيعرفوها في انه كان عايش في امريكا 7 سنين بحالهم فاكيد عنده خطه لده، فبنروح لسان اللي بيعرف من لجون انه كان على اتصال بجون وبيطمن عليها من اتجاهه وانها بقت ناجحه حاليا والمخبز بتاعها بقى مشهور على النت، وانها اللي بتدير عملها الخاص، وبيكون عاوز يعرف حياتها العاطفيه عامله ازاي بس بيمشي على طول عشان العمل، فانا بيتكلموا على جون وعن عمله وبيعرضوا عليه انه ينتقل لنص البلد عشان يوسع عمله ويشغله معاه في المطعم الجديد، وكمان هيبقى معاه عمل مدخر واللي بيفكر ازاي يجمعه، فجون بيروح يتقابل مع سمسار العقارات ده اللي عاوز يتأنق شويه عشان يبيع، وبيتبسط من كلامه وناوي يشتغل بشكل احسن، في حين ان جون بتكون بتشتغل وبتخلص عمل وبتروح عشان تجهز المخبوزات بتاعتها، وبتخلص بتلاقي سام مستناها بعد فتره كبيره ومستغربه، بس بيروح يقرر انه يوصلها وبيمشوا مع بعض، وبالفعل بيروح يشتري لهم ايس كريم زي ما كانوا بيعملوا لهم من زمان، وبيركز فيها وبيلاقي في انها جميله زي ما هي، وبيفتكر كل المواقف اللي كانت بينهم بما انه معجب بيها من زمان اصلا، وبيروح يوصلها وبتكون مصره على انها مش هتيجي تاكل معاهم بكره، وبيهنيها بعيد ميلادها وده بيأثر فيها وبتمشي، وهو بيكون حزين وبيجري فم من جون وبيروح له على طول، فبتروح وهي حزينه وبتروح تشوف صورتهم سوا كعيله، وبتكون مفتقده ده جدا وبتكون لسه بتهتم بجون وسان، فبيعدي اليوم مع جون اللي بيروح لدال وبتعرفوا ان جون راحت العمل بدري وعشان كده بيروح يقرب عليها وبيعرفها في انها لسه زي ما هي قبل 10 سنين وبيمشي، وبيصدمها جدا وبيأثر فيها وبتقول في انها بقت محاميه واتغيرت، فبيروح يتكلم مع سان وامه بتراسله علشان هو متراسلش معاها، وقالت لسويه ما تكلموش، وقرر ان يكلمها بنفسه واللي بترن عليها وبتكون كبرت خلاص، وبتعرفها في انها اللي هتهتم بيها في علاجها، وكون مش عايزاه يرجع يعيش هناك من تاني، وسو متفهمه حاله سان وعايزاه يكون مرتاح، فجون بتكون بتجهز عملها وبتفتكر كل كلام عيلتها عن عيد ميلادها وعاوزه تحتفل معاها، وبتفتكر اعياد ميلادها اللي فاتت وانهم ما تواصلوش معاها، وتفضل مش مركزه في عملها من التفكير ده، فبيكونوا متجمعين وبيرنوا عليها مش بترد وشايفين في انها مش هتيجي وياكلوا وبيحزنوا، بس هي بتيجي وبيفرحوا كتير انها لسه زي ما هي وبيديها تاكل كمان وبيفكروها بزمان، فبيروح يحتفل بعيد ميلادها وبترفض تغني وبتسال جون ان قبل 5 سنين بما انه ساب السله فايه اللي حصل له، وبتلوم على اللي حصل عشان ما تواصلش معاهم، فسام بيعرفه في ان جون اتصف رجله لغايه ما بقاش يمارس الرياضه حتى، وبيخليه متضايق وبيسكته، وجاي بيشوف اللي حصل وبيكون مصدوم، وجون بينكر ان اي حاجه حصلت وده عادي بس بيكون لسه متاثر وبيقوم وهو حزين، والكل بيلاحظ ده وبيجيب اللوم عليه علشان لما كانش راح لامريكا ما كانش ده حصل له، وبيفضل يتجادل مع ووك، وجون بتمشي وسام بيروح وراها، وكمان جون بيدخل
يدخل اوضته، بس بيسيبوهم وبيسمعوا كل ده، وجون بتوقفه قبل ما يدخل ليهم وبتمشي، فبيروح يطمنها عليه، بس سام بيكون مش عاوز يتقل على رجله كده، وهي عايزاهم يتشاركوا في اي حاجه، بس هم ما بقوش كده حاليا، وده بيخلي سان يجيب اللوم عليه وبتجادله وبتعرفهم في انهم ما بقوش زي الاول خلاص، وبيروح يوصلها وبيتاسف على انه اتاخر، وبيفتكر انه كان هيجي بدري، بس تكون رفضت ده، ومن وقتها هو اتجرح ومش بيقول الحقيقه، وهي بتكون لسه مش قادره تعرف عنه حاجه، وبيكونوا بقى دكتور عن بعض بعد كل الوقت ده، وبيوصلها وبيقرر يجي لها بعد ما تخلص، فجون بيكون بيجهز البيت مع جاي اللي لسه حزين جدا، وبيساله في لما اتصاب اتألم كتير ولا لا، عشان هو كان استثنائي في العيله دي، واللي ما رجعش لما ده حصل زي ما هو كان عايز، وما كانش جه على نفسه قوي كده، فبيبكوا بيقول في ان الاصابه دي جت غصب عنه، وحب يكون ناجح ويخليه فخور بيه، بس ده ما حصلش، وده بيخلي جاي يهون عليه وبيشجعه، وشايف انه كبر عن الاول، وبيبكوا وبيحضنوا بعض كمان، فسام بيكون شغال واللي جون بيجيله علشان هو فاضي من العمل حاليا، فجون بتكون قفلت المخبز بتاعها وبتحضر الطعام عشان تسهر مع دال، وان سان وجون هيجوا، بس اصحابهم وصلوا بعد ما اتجوزوا، وكمان دواب تيجي ومش عارفين في ان ايه اللي جابها، وهي مش عارفه عيد ميلادها اصلا، وكمان لجون بيجي ومعاه الورد ده، وبيعرفها في ان سان اتاخر، وبالفعل بيكون في المشفى وعنده عمل كتير، في حين ان جاي بيشرب مع ووك، وبيروحوا يشوفوا في انهم جمعوا فوق 80,000 دولار، ووك ناوي يساعد جون، بس جاي يقرر يكون المال ده ليهم كلهم، وبيفرحوا، فبنروح للكل، وجون ودال مش طايقين اللي حصل ده، وفجأة جون بيجي وبيروح يرحبوا بيهم، وبيقرر يقعد، وبيديها هدية ليها من ماله خاص، فبتروح تجهز الطعام وبتكون متضايقة، وزمايلها فرحانين، وجون بيهتم بيها، بس عاوزها تروح تستمتع بوقتها وسط ما سام بيكون شغال، وبيقرر يروح، فبيعدي الوقت وبيقرروا يمشوا، وجون بتفرح اخيرا، وبتعرف ان سام بيتعب جدا، فبيكون رايح ليها مع الهدية دي، وبيجي يشوف بتكون بعتاله في ان الكل مشي، وبيحزن، بس بيقرر يروح يسيب الهدية ليها، فتاني يوم بتشوف الهدية وبتعرف انها من سان، وبتقرر تلبسها النهارده، وبتبعت له تشكره عليهم، وبيعرض عليها العشاء النهارده، وده وقت ما بتكون في العمل، وبتكنسل المقابلة عشان هي مشغولة، واللي جون بيفكر في ان في شاب من عنده عاوز يقابل جون، وعاوزه يساعده عشان هو اللي بيحبها، فبيفرح انها رفضت انها تخرج معاه، وبيبعت لها في انه هيجي لها، فده اللي بتفتكر وقت ما كانت مع جون وهو سكران، في انها ما عدتش زي الاول، وبتتقرب منه، بس بيجي هنا وبتاكل معاه زي ما طلبت، وبيعرفها بكلامها امبارح وبيصدمها، فجون بتمشي عشان تقابل شخص، وسط ما سام بيرن عليها وبيروح لها مش بيلاقيها، وعاوز يلحقها قبل ما تقابل الشخص ده، بس هي هنا بتيجي وبيشوف انها متزوقه، وبيعرفها في انه جعان ومش عاوزها تروح وتقابله، وبيمسك ايدها بيقرب عليها، وبيعرفها في انه معجب بيها من زمان، فبلاش تروح، وبيتصدموا، والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس زي حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي، تابعونا، سلام.